Passons au deuxième chapitre, l'approche systémique de l'entreprise. En guise d'introduction, rappelons que notre faculté, par exemple, est une organisation composée de كتذكير أو كبداية نذكركم أن الجامعة ديالنا عندها كمثال هو واحد التنظيم une organisation composée de كونة من جوج حوايج les éléments organiques ou les éléments non organiques يعني عناصر اللي هي عضوية وعناصر غير عضوية فحال لي زيليمون اورغانيك عندنا الاداره الاساتذه الطلبه بالنسبه لي زيليمون اورغانيك فحال شي حاجات اللي ماشي ملموسين داكور ما نقدروش نتوشيوها لونسومبل دو ريلاسيون اونتر لي انديفيدو مجموعه العلاقات اللي كتجمع الاشخاص دو سو في لا فاكولتي كوم دايور لونتربريز يعني الا جينا نقارنوا راه فحال الشركه فحال الجامعه سون دي زورغانيزاسيون ستركتوري هما بجوج بهم واحد التنظيمات اللي هي مبنيه عندها اسس chacun a sa place et sa fonction dans l'établissement يعني كل واحد عنده المكان ديالو والدور ديالو في هاد المؤسسة cette organisation est également appelée un système يعني هاد التنظيم ولا هاد راه est également appelé un système هي بحد ذاتها نسميوها واحد النظام et donc شنو هو un système donc un système هو l'ensemble ديال les éléments en interaction dynamique مجموعة ديال العناصر متداخلة فيما بينها بشكل ديناميكي ومنظم organisé en fonction d'un but الغرض ديالو هو أنه يحقق واحد الهدف bien première section le système entreprise donc كيتكون بجوج ديال المكونات des composants structuraux يعني مكونات اللي هما بنائية أسسية ودي كومبوزيون اللي هما فونكسيونير يعني مكونات اللي هما على حساب لا فونكسيون بمعنى على حساب لي طاش دي كومبوزون ستركتورو مثلا عندنا ان تيريتوار ديليميتي دي زيليمون ماتيريال اي هومان دي ريزو دو كومونيكاسيون عندنا دي كومبوزون فونكسيونير هما دي فلو دينيرجي دانفورماسيون des marchandises circulant entre les unités du système. Donc الفرق ما بين structuraux او فونكسيونير الاولى كتهضرنا على داكشي اللي هو كونكريتمون ملموس والثانيه هما فحال اللي غنقولوا لا فورس دو ترافاي المعلومات شي حاجه اللي كتكون شي ملموس شي حاجه اللي فيكتيف سي ان ترانسفورمون افيكاسمون لي فلو اللي هما لي ريسورس que le système entreprise est susceptible d'atteindre les objectifs qu'il se fixe. حنا كنحاولوا اننا نحولوا بطريقه فعاله هاد الموارد اللي عندنا que le système entreprise يعني بهذا النظام ديال الشركه قادر انه يحقق الاهداف اللي هو فيكساها اللي هاد الشركه هذه حدد ذاتها. On est donc en présence de 3 opérations كاين 3 العمليات. يعني شنو كتعمل هاد النظام ديال الشركه لو سيستيم انتربريز ترانسفورم لي فلو كيحول هاد الموارد ثاني حاجه لو سيستيم انتربريز ساجوست بور اتاندر لي زوبجيكتيف فيكسي لو سيستيم انتربريز يعني هاد النظام ديال الشركه كيحاول انه يطبق باش يوصل للاهداف اللي هي فيكساها فحال الشركه شنو كتعمل باش تتحرك كتعمل لا برودكسيون ديالها باش انها توصل الأهداف ديالها تحققهم. Le système entreprise réagit à son environnement. النظام ديال الشركة كيتصرف face à l'environnement بالنسبة للمحيط ديالها. من بعد عندنا l'entreprise ne se résume pas aux fonctions qui règlent son activité يعني الشركه راه ما كتليميتاش ما كتحدش في انها تحقق ديك النشاط الاقتصادي فونكسيون كي ريغ سون اكتيفيتي او انها تعمل ديك لي طاش il est aussi le lieu des conflits ou d'opposition dans un ensemble de rapports sociaux يعني هو ايضا واحد المكان ديال الخلافات لي كونفلي d'opposition dans l'ensemble des rapports sociaux بحال مثلا كتجبر واحد السيد عاش في واحد البيئه في شكل في سيد واحد اخر بيئه في شكل واحد تربى في واحد المحيط اخر تربى بعقليه وحده اخرى دونك كيكون واحد التضاد في العلاقات الاجتماعيه سي اون ال كو سو فورم لي غروند كاتيجوري دو ريفونو يعني في هاد الشركه هادي كنقدروا اننا نفورميو اكبر اصناف ديال لي ريفونو يعني لي ريفونو هما العائدات que s'effectue la division de travail يعني هنا في هاد الشركة فين كنقدروا أننا نقسموا الأعمال ديالنا en même temps
في نفس الوقت كو سو كري لي مارشانديز وفي نفس الوقت شنو كنكونوا كنعملوا كنخلقوا السلعه والسلعه هي سو كري لي مارشانديز يعني كنعملوا لا برودكسيون ديالنا. L'entreprise repose sur trois composants de la personnalité humaine. الشركة كتركز على ثلاثة ديال المكونات ديال الشخصية ديال الإنسان في الشركة. أول حاجة هي الانتيليجنس الذكاء، وهذا الذكاء فيه كيتجلى في ليسبري كرياتيف يعني الملكة أو الروح ديال الإبداع، والإنوفاسيون هو التطوير أو التطور. عندنا لي مان هما اليدين، ولكن شنو كيقصدوا بها باليدين؟ كيقصدوا بها لا فورس دو ترافاي، الخدمة يعني لاكسيون، انك تعمل سي لو ترافاي. لو ريسك يعني انك تغامر. لا فولونتي دو بويسانس القدرة، الرغبة في امتلاك القدرة. لو كور لامور الحب. لافيكسيون الإلهام، سي لو بوزوان دو سيرفير لوتر يعني الحاجة انك تسربي واحد اخر. et c'est la confiance يعني والثقة ايضا. Dans la deuxième section, on va voir les caractéristiques du système entreprise. يعني هما المميزات ديال النظام ديال الشركة. L'entreprise réalité économique et sociologique يعني الشركة هو واحد الواقع اللي هو اقتصادي واجتماعي في نفس الوقت. est un système organisé، واحد السيستم اللي هو منظم. ouvert et finalisé يعني مفتوح وعنده دي زوبجيكتيف اي دي فيناليتي ا اتاندر يعني اهداف، وفوق المكان فوق لي زوبجيكتيف كاين لي فيناليتي هما شي حوايج راح تحققهم الشركه ا لون تيرم، دابا 5 سنين 10 سنين. Donc l'entreprise est un système organisé, c'est une unité structurée constituée d'organes يعني هو واحد الوحده مبنيه او مؤسسه كونستيتوي كتكون من اعضاء داكوغ دورغان هيرارشيزي اي سبيساليزي. فاش كنهضروا دورغان بحال اللي كنهضروا مثلا ماشي على الافراد، كنهضروا شي على الافراد، ولكن مثلا بحال اللي غنقولوا عندنا لي ديريكتور فينانسيير، ديريكتور كوميرسيال، ديريكتور دو مثلا دو كاليتي، هادو كاملين داخلين فايش في لا ديريكسيون في الاداره. المدراء كاملين داخلين في الاداره. دونك الاداره كامله سي ان اورغان هيرارشيزي اي سبيسياليزي يعني مثلا كنبداو من لوفريي من العامل حتى كنوصلوا للمدير، حتى كنوصلوا للمدير الاعلى اللي هو لو بي دي جي ولا لو بريزيدون جينيرال. اي سبيسياليزي يعني مختصين، كل واحد عنده المهام ديالو. ديريكتور فينانسيير عنده الفينانس، ديريكتور كوميرسيال كيهتم بالو كوميرس، كاليتي كيشوف لا كاليتي ديال لا برودكسيون، اي دان سيغتان نومبر دو ليزون لي ريلي ومجموعه ديال الروابط اللي كتجمعهم او اللي كتربط بيناتهم. نبداو اول حاجه هما لي زورغان، هاد الاعضاء هادو. دونك بالنسبه لي زورغان كنفرقوا ما بين ثلاثه ديال الانواع. عندنا لي زورغان بيرمانون يعني هما الاعضاء اللي مهمين خصهم يكونوا بيرمانون يعني ما يمكنش الشركه تستغنى عنه. مثلا لو ديريكتور شيف ديزين مثلا يعني المدير ديال الشركه، الشيف ديال المعمل داكوغ. عندنا لي زورغان نون بيرمانون قلنا هما الاعضاء اللي ماشي ضروري يكونوا في الشركه. لي زورغان ريغلومونتير هما بالنظام الداخلي ديال الشركه، لي ريغل اللي كخص اي واحد في وسط الشركه يحترمهم، اي امبلوي في وسط الشركه كيف ما كان لو بوست ديالو يحترمهم. لي ليزون سي ليزون اونتر اورغان بيرمانون بوف تاتر يعني هاد الروابط اللي كاينين ما بين لي زورغان بيرمانون يقدروا يكونوا على شكل hiérarchique. ما معنى hiérarchique؟ هي l'autorité d'une personne sur la totalité de l'activité de l'autre personne يعني واحد اللي كيعطي الامر لكل شيء، واحد تابع الاخر. دونك هذا هو اللي كيعطي الاوامر، هذا هو اللي كيعطي كل شيء داكوغ يعني منه كيجي كل شيء. لوتوريتي الصلاحيه ديال واحد الشخص على الصلاحيه ديال لاكتيفيتي كامله. من بعد عندنا فونكسيونيل عمليه، قالوا لنا سي l'autorité de compétence d'une personne sur l'autre mais limitée à son domaine de spécialité يعني هي واحد الصلاحيه ديال الكفاءه ديال واحد الشخص على اخر، مي ليميتي منحصره فايش في son domaine de spécialité يعني كنحاصر فقط في الدومين اللي هو مختص فيه، اللي هو سبيسياليزي فيه. مثلا انا شيف كوميرس مثلا، ما عاديش نمشي
نهضر مع ان اوفريي اللي هو تابع مثلا لو فينانس، خدامين في الفينانس مثلا. ما نمشيش نشوف تكون عندي واحد لوطوريتي على شي واحد خدام مثلا في لا برودكسيون. دونك الصلاحيه ديالي هنايا منحصره. من بعد عندنا دو كونساي، قال لك il s'agit de spécialistes qui assistent un membre de l'hiérarchie dans ses décisions. هي واحد لا كوميتي اللي كتكون سبيسياليزي مختصه سبيسياليست فايش في لو نومبر كامل ديال ليارشيك. بمعنى مثلا غادي تشوف لو شيف ديال لا برودكسيون غادي تعطيه دي كونساي، غادي تشوف مثلا لو ديريكتور فينانسيير غادي تعطيه دي كونساي. و بيان سور ما كتاخذش هي القرار، داكوغ، هاد الكونساي ما كتاخذش هي القرار، نو، الديسيزيون كترجع اللي عنده لوتوريتي، داكوغ، يا اما لو ديريكتور يا اما لو شيف دوزين، داكوغ. دونك هادو دو كونساي. فوالا. Deuxièmement, l'entreprise est un système ouvert. ما معنى الشركة؟ هو واحد النظام منفتح. L'entreprise est en relation avec son environnement. بمعنى أن الشركة عندها علاقة مع المحيط ديالها، سواء الداخلي سواء الخارجي. Troisièmement, عندنا l'entreprise est un système finalisé. Finalisé, en fait, بمعنى الشركة عندها جوج لي فيناليتي، poursuit une double finalité. فاش كنهضروا على فيناليتي كنهضروا على شي حاجه ا لون تيرم، شي حاجه بعيده الامد، داكوغ. اول حاجه عندنا اون فيناليتي ا كاركتير بيرسونيل، واحد الفيناليتي اللي عندها طابع شخصي بيرسونيل، بحال مثلا لو بوفوار، يكون عندها واحد السلطه، يعني واحد المستثمر اللي كيكون معروف، داكوغ، عندها هذا الطابع بيرسونيل، شي حاجه شخصيه كتهم شكون لونتربرونور، يعني المستثمر بالذات. ثاني حاجه عندنا اون فيناليتي ا كاركتير انستيتيوشنيل، واحد الفيناليتي اللي عندها طابع بنيوي. دابور ايكونوميك، اول حاجه اللي هو اقتصادي. il s'agit de survie et de développement de l'entreprise، يعني ان تستمر، ماشي الشركه فتحت عامين صافي عملت فايت ماتت، نو، حنا كنحاولوا اننا نستمر في العيش، داكوغ، نخليو هاد الشركه تعيش ما امكن. et du développement de l'entreprise، وطبعا التطور ديالها. Ensuite, social ou اجتماعي أيضا. Il s'agit de la satisfaction du personnel de cette entreprise، يعني باش الناس الحاجة ديال الناس من هاد الشركة شنو هي؟ أنهم يساتيسفيو لو بوزوان ديالهم، يعني الناس خدامين باش كيعيشوا حتى هما. Les finalités sont caractérisées par les objectifs fixés par les dirigeants. Par exemple, doubler la production dans 5 ans. هاد الفيناليتي هما متميزين بايش؟ هاد لي فيناليتي عباره عن ماذا؟ عن دي زوبجيكتيف، اهداف مفيكسيه مع عند لي ديريجون، مع عند المسيرين. باغ اكزومبل دوبلي لا برودكسيون دون 5 ans، يعني مثلا كنا كنبرودويو هاد العام هذا كنخرجوا مليون بياسه، العام دابا 5 سنين خصنا نكونوا كنخرجوا مثلا 2 مليون بياسه، داكوغ. هذا غير مثال، هذا كيتعتبر فيناليتي ماشي اوبجيكتيف. شنو هما لي زوبجيكتيف؟ بحال مثلا الهدف مثلا اننا نجيبوا مواكن، يعني في ظل هاد 5 سنين هادي اننا نجيبوا مواكن اللي غادي يقدروا لنا يزيدوا في الكونتيتي ديال لا برودكسيون ديالنا. قلنا من دابا 5 سنين ترجع 2 مليون بياسه، مثلا في العام الاولاني كنخرجوا مليون بياسه، في العام الثاني خرجوا مليون و200، العام الثالث غنخرجوا مليون و400، داكوغ. غراس ا سيت ماشين، غراس لانفستيسمون، يعني لوبجيكتيف ديال هاد ديريجون شنو كان؟ انه يجيب واحد الماكينه اللي غادي تزيد له في لا كونتيتي دو برودكسيون، داكوغ. وبزاف دي زوبجيكتيف فيكسي باش انه يوصل لهاد الفيناليتي هادي، فوالا.